السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم الأبطال؟ معاكم في قناتكم يلا مانجوا، المكان اللي بناخدكم فيه في رحلات من قلب أقوى وأجمد المانهوا والمانجا. يلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. تحذير: المحتوى اللي هتسمعه وهتشوفه دلوقتي ترفيهي وخيالي تماما ومفيش ليه أي علاقة بالواقع. كل اللي بيتقال فيه بيعبر عن خيال المؤلف ومعتقداته هو، مش معتقداتنا ولا ديننا. افتكر دايما ما تسيبش أي حاجة تلهيك عن ذكر ربنا أو تأخير صلاتك. اتفرج واستمتع بس بعد ما تخلص فروضك. صلي على النبي ويلا نبدأ. هتعمل إيه لو فضلت 30 سنة بتخدم الإمبراطورية اللي عايش فيها؟ كواحد من أقوى السحرة قضيت على أعداء كتير ليها، وكمان عملت مجازر كتير قوي باسم الإمبراطورية مات فيها ناس ملهاش أي ذنب. ولما يجي وقت السلام وتعتزل وترجع تعيش في هدوء لوحدك في بيتك، وكلك أمل إنك تغسل الدم اللي على إيديك من سنين وتحاول تنسى الحياة اللي كنت عايشها، يتغدر بيك من أقرب واحد ليك، صديقك الإمبراطور. تعالوا نشوف إيه اللي هيعمله بطل قصتنا إيان. بتبدأ القصة في بيت معزول في وسط غابة وفي عز عاصفة ثلجية. بنشوف بطلنا إيان جوه البيت راكع على ركبته وبينزف من بقه بعد ما وقع الكاس المسموم من إيده، الكاس اللي كان فيه سم بيوقف المانا. الإمبراطور راجنار واقف قدامه وبيقول له: في العادي السم بيحتاج ثواني قليلة عشان يخلص على اللي شربه، لكن عشان أنا عارف قوتك خلطت معاه أكتر من نوع سم عشان موتك يكون أسرع. بيرد عليه بطلنا إيان وبيقول له: ليه؟ فيرد الإمبراطور راجنار: ده سؤال المفروض تكون عارف إجابته. قوتك هي السبب، القوة اللي مش هتفيد الإمبراطورية في المرحلة الجاية. لو كنا في وقت حرب كانت قوتك هتبقى مفيدة، لكن دلوقتي انت ما بقتش غير مصدر قلق بالنسبة لي. يرد عليه إيان وهو بيحاول يرفع صوته رغم الوجع ويقول له: طيب ليه؟ أنا ما كنتش عايز غير إني أعيش في هدوء في مسقط رأسي، عمري ما فكرت أتمرد. فيرد الإمبراطور راجنار: أنا عارف أنت قلت لي كده، بس عارف يا إيان، أنا كنت بخاف منك يا صديقي القديم، بخاف لدرجة إني كنت هتجنن. بتتغير نبرة صوته وبيبصله بعين كلها شر وكره وبيقول له: أنت ساحر من الدرجة التامنة، تقدر تدمرني وتدمر الإمبراطورية كلها في أي وقت. إزاي أسيب وحش زيك عايش؟ بيبصله إيان ومش مصدق وبيقول في نفسه: ليه؟ أنا بس كنت عايز أعيش في سلام، أنظف إيدي من الدم اللي غرقت فيه وأكفر عن اللي عملته وعن الأبرياء اللي ماتوا بسبب سحري واللي راح أحبابهم بسببي. بعدها بتتغير نظرة راجنار ويبص لإيان بنظرة فيها شفقة واستعطاف وبيقول له: صديقي قديم، من فضلك ما تسامحنيش. ويسيب بطلنا ويمشي، وقبل ما يخرج يولع في البيت والنار بتبدأ تنتشر وتحاوط بإيان من كل اتجاه. بيشتم بطلنا إيان صاحبه الإمبراطور وبيقول لنفسه: أنا يمكن أكون كنت مهمل، بس يا راجنار أنت كمان كنت مهمل. بعدها بيسترجع أبحاثه السحرية اللي قضى فيها سنين وهو بيعاني من الندم على اللي عمله في حياته، لحد ما وصل لتعويذة بترجع الزمن. كان شايف إنها وسيلة يقدر يصلح بيها اللي عمله، لكنه عمره ما جربها قبل كده، بس دلوقتي مفيش قدامه حل غير إنه يجربها. بيطلع من هدومه خنجر منقوش عليه بلغة الدراجين تعويذة سحر الزمن، وبيقول لنفسه: حتى لو دي آخر مرة أستخدم فيها السحر، ولو ما نجحتش يبقى موتي هيكون بإيدي أنا. وبيطعن نفسه بالخنجر في قلبه قبل ما السم يوصل لقلبه. بيبدأ الدم ينزل من بقه ومن مكان الطعنة، والخنجر يبتدي يلمع ويطلع نور. وإيان بيحط إيده على الأرض ويردد كلمات التعويذة، وتحته ظهر دايرة سحرية بتنور أول ما طعن نفسه. وبيكون من جواه بيتمنى التعويذة تنجح عشان يصلح كل حاجة عملها في ال30 سنة اللي عاشهم في خدمة الإمبراطورية ويكفر عن أخطائه. وبعدها بتبدأ ذكرياته تجري قدام عينه، من وفاة والدته وعيشته لوحده وانضمامه لأكاديمية السحر
لدخوله قصر الإمبراطورية وقسموا بالولاء لراجناري الإمبراطور لإزاي بقى واحد من أقوى السحرة، والمعارك والحاجات البشعة اللي عملها بقوته باسم الإمبراطورية. وفجأة بيلاقي نفسه واقف في قريته القديمة، بيبص حواليه مصدوم. إيه اللي حصل؟ مفيش دم ولا حتى علامة من طعنة الخنجر. وبيقول لنفسه أكيد حصل شيء مش طبيعي. وفجأة بيسمع صوت أمه بتنادي عليه. بيلف يلاقيها قدامه بتسأله لو حصل له حاجة. بيبص لها مندهش وهو بيقول لنفسه إزاي؟ أمي اللي ماتت هنا. بتقرب منه أمه عشان تطمنه، وهو بيسأل نفسه لو التعويذة فعلا نجحت ورجع بالزمن ولا هو دلوقتي في العالم الآخر. بيمسك إيدها وبيبص وراه، بيلاقي أطفال القرية متجمعين وحواليهم فرسان المقاطعة. بيفتكر فوراً إن ده يوم الاختبار. بيبص للرايات البيضة الخاصة بالبرج العاجي على خيم الفرسان، وبعدين يبص لإيده ويهمس وهو مش مصدق، أنا رجعت لقبل 30 سنة. وبيبدأ إيان يكلمنا عن الاختبار، وبيقول إن الاختبار ده اسمه اختبار رد فعل المانع، وبيكون عشان يختاروا السحرة اللي هم أساس قوة المملكة. وكل طفل في إمبراطورية جرين ريفر بيمر بالاختبار ده إجباري أول ما يتم 12 سنة. الاختبار متقسم لجزئين، الجزء الأول اسمه عقل المانا، وده بيكشف عن مدى استيعاب العقل للتحكم في الطاقة السحرية. والجزء الثاني اسمه قلب المانا، وده بيكشف إذا كان الجسم يقدر ينتج المانا ويدورها ويخزنها. واللي بينجحوا في الاختبارين بيتبعتوا على طول لأكاديمية السحر، ولما يتخرجوا منها بيكون ليهم مكانة وسلطة كبيرة في المملكة. بعدها بيقف إيان وهو محتار وبيفكر مع نفسه، هو فعلا رجع بالزمن؟ والنتيجة كانت فوق اللي كان متوقعه، رجع 30 سنة كاملة. وإزاي سحر الوقت اللي قضى سنين بيدرسه نجح فعلا قبل موته مباشرة؟ في البداية كان ناوي بس يغسل إيده من الدم اللي عليها ويكفر عن أفعاله وخلاص. لكن لأ، المرة دي الحياة دي لازم تكون مختلفة، لازم يرجع تاني يبقى ساحر من الدرجة التامنة ويوصل لأبعد من كده كمان. وهو بيفكر بيعدي في باله كل الناس اللي ضحوا بحياتهم وكل اللي بيملكوه عشانه واللي ماتوا باسم الولاء، حتى هو نفسه اللي تعهد لراجنار بالولاء والصداقة وفي الآخر اتقتل على إيده بعد ما اداله عمره كله. بيفوق من تفكيره والفرسان بينادوا عليه عشان دوره في الاختبار. بيبص لأمه بابتسامة واثقة وبيقول لها هخلص وهرجعلك على طول. بيروح إيان للفارس المسؤول وبيعرف نفسه، أنا إيان فيج من قرية موجليان. بيرد عليه الفارس وهو كأنه افتكر حاجة وعلى وشه ابتسامة غريبة. موجليان؟ انت ابن فينيسا، ادخل وما تزعجش الساحر بأسئلتك. بيتحرك بطلنا وبيفتح خيمة الاختبار وهو بيبص للفارس بنظرة شك من طريقته. بنشوف الساحر جوه الخيمة باين عليه الإرهاق وبيسأل آرون قائد الفرسان كم طفل فاضل؟ بيرد آرون لسه قدامنا نص يوم على الأقل. الساحر بيتنهد وهو واضح عليه التعب والزهق. بيدخل إيان والساحر بيرحب بيه بابتسامة مصطنعة، ازيك؟ تعالى قرب، يا ريت توطي راسك شوية، أنا هحفز المانا في دماغك وممكن تحس بدوخة بسيطة، ده طبيعي ما تقلقش. ولما بيخلص الجزء الأول بيقوله كويس، لف كده. بيبصله إيان مستغرب، فالساحر بيكمل وهو باين عليه الرضا، بسرعة أنا لقيت عندك قوة عقلية للتحكم في المانع، وده معناه إنك ممكن تغير مصيرك بالكامل لو نجحت كمان في اختبار قلب المانع. إيان بيرد سيدي في حاجة عايز أوريها لك. وهو بيفكر مع نفسه الانضمام للأكاديمية مش كفاية. بيغمض عينه وبيركز وبعدها بيفتحها وبيخرج من إيده الشمال كورة نارية محاطة بألسنة لهب، ومن إيده اليمين كورة مائية محاطة بألسنة مياه. الساحر بيتصدم وبيقول في نفسه كورة نارية؟ وبعد لحظة وكورة مائية؟ ده سحر مزدوج.
إيان بيقطع له تفكيره وبيقول له: معرفش إزاي في يوم لقيت نفسي فجأة أقدر أعمل كده. الفرسان في الخيمة كلهم مش مصدقين، والساحر معاهم مصدوم. الساحر بيسأله: اتعلمت تعمل ده قبل كده؟ إيان بيرد: لا، ده ما حصلش قبل كده. الساحر بيبصله وعينه تنور بالأزرق. بيستخدم سحر الاكتشاف، ودي مهارة سحرية بتكشف الكذب من خلال نبضات القلب وردود الفعل. بيقوله: فكر كويس قبل ما تجاوب، لو بتكذب انت وعيلتك هيتحولوا لمجرمين، وجيرانك كمان، وممكن تتعدموا. إيان بيرد بثبات: ازاي اكون بكذب؟ الساحر بيضحك ويقول في نفسه: باين عليه مش بيكذب، سحر الكشف ما كشفش حاجة. مين الواد ده؟ وفجأة صوت دوشة بره الخيمة. إيان يلف وراه بسرعة ويتأكد إن الصوت ده صوت أمه، ويجري يخرج وهو بينادي عليها، ويتصدم أول ما يشوفها. أمه كانت واقفة، والفارس المسؤول عن تنظيم الصف ماسك إيديها وهي بتحاول تبعد عنه. بتقوله: ما تعملش كده يود، خليكي هادية، مش عارفة إن في ناس مهمة هنا؟ ويبصلها بنظرات غريبة: انتي أكيد بقالك 7 سنين عايشة كأرملة، فأكيد مش هتنفعي حتى للبيع. ما تحاوليش تمثلي إنك شريفة، اشكريني إني مهتم بيكي بوضعك ده. بترد عليه: إيه اللي بتقوله ده؟ أرون قائد الفرسان بيخرج بسرعة وبيقول: في إيه اللي بيحصل هنا؟ الفارس يسيب إيد أم إيان وعلى وشه توتر: لا، مفيش حاجة، دي واحدة ملهاش لازمة. وقبل ما يكمل يلاقي إيان بيشتمه وبيجصله بغضب شديد وناوي يتحرك عليه، لكن الساحر اللي عمل له الاختبار بيحط إيده على كتفه ويوقفه. إيان بيبصله، والساحر يبتسم ويقول للفارس: الواد ده دلوقتي اسمه ساحر بعد ما نجح في الاختبارين، وده معناه إن هو وعيلته بقوا من النبلة وليهم نفس سلطتهم، واللي عملته ده يعتبر إهانة للنبلاء، وكأنك بتتحدى سلطة الإمبراطور، وجريمتك دي عقوبتها الإعدام. بيقف من وراء الساحر أرون وفارس تاني ويحطوا إيديهم على سيوفهم لتنفيذ الحكم. الفارس اللي غلط بيبان عليه الرعب ويقع على ركبته قدام إيان ويعتذر له: سامحني، أرجوك، أخي الفريق القائد. إيان بيبصله بغضب ويقول له: أنت بتعتذر لي ليه؟ أنا مش الشخص اللي لازم تعتذر له. الفارس يلف بسرعة ويركع قدام أمه ويقول لها: أنا آسف، سامحيني، اديني فرصة تانية. أمه بتبصله مصدومة والتوتر باين على وشها وتنادي: إيان. إيان بيتنهد وبيتحرك ناحيتهم وبينزل لوش الفارس ويقول له: اسمع، الناس الزبالة اللي زيك دول اللي بيتكلموا كده عن أمي أنا عارفهم كويس، وعشان كده عاوزك تنقل اللي شفته وسمعته النهاردة، وقول لهم كمان أنا براقبكم. الفارس يرد وهو بيرتعش: تمام، أنا فهمت، شكرا ليك أيها الساحر. بيروح إيان للساحر ويشكره على مساعدته. الساحر بيرد بابتسامة: مفيش مشكلة، دي مهمة البرج العاجي، نحميك. وبص لأرون وقال له: يا ريت تفضل تحمي الولد وأمه الفترة دي لحد ما أقولك على اللي جاي من خلال الكرة البلورية. أرون بيبص لإيان وأمه وبيقول لهم: اسمحوا لي أخدكم لسكن الفرسان، باين إنه هيكون أنسب ليكم. إيان بيمسك إيد أمه اللي باين عليها التوتر وبيشكر أرون، وبعدها بينحني للساحر وبيقول له: أنا هروح دلوقتي. أمه بتسأله: إيان، هو أنت طلعت ساحر؟ بيرد: أيوة، ده اللي هم قالوه. وبعد ما يمشوا بيظهر الساحر اللي عمل الاختبار ويبص لهم هم ماشيين ويقول لنفسه باستغراب: في السن ده ومع كل الموهبة والذكاء ده، باين إن الولد ده هيعمل فوضى كبيرة قريب في القصر وفي البرج العاجي. بنشوف بعدها الفارس اللي كان بيضايق أم بطلنا وهو ماشي في الشارع بالليل راجع بيته، وباين عليه إنه متضايق جدا من اللي حصل له بسبب إيان. بيشتم بطلنا وبيقول: إزاي يتجرأ يذلني بالشكل ده؟ ده حتة عيل بيشتغل في المطبخ هو وأمه. أنا هوريه وهعمل اللي أنا عايزه مع أمه وكمان قدام عينه. هيكون منظر جامد قوي لما أشوفها وهي بتتوسل لي عشان أسيبها. بنشوف إن في حد ماشي وراه بيقرب منه وهو متخفي، وأول ما يقرب منه بينطق كلمة شلل.
الفارس يقف مكانه مرعوب ومش قادر يتحرك. بنكتشف إن الشخص المتخفي هو بطلنا إيان، وبيقول له هيكون صعب عليك تتحرك شوية، ده تأثير السحر. وبعدين بيسأله كنت بتقول إيه عن أمي؟ مش أنا قلتلك إني هراقبك، صح؟ بيحاول يلف يكلمه، فيكمل إيان النهاردة أنت اتزليت على إيد حتة عيل ابن خدامة مطبخ حقيرة، شربت عصير ليمون بالنعناع من الذل، وبتتمشى في الشوارع المهجورة من غير وعي، واتزحلقت عند الجسر ووقعت في النار، دي هتكون نهايتك. وبيزقه في النار. بعدها إيان بيكمل مع نفسه الموقف ده بيخليني أفكر، هل أنا راضي؟ أنا عملت أبحاث كتير عشان أتوب عن حياتي اللي فاتت، وأساس كل ده إني أرجع بالزمن، آخد الطريق الصح وأتخلص من الدم اللي على إيدي. بس دلوقتي أدركت إني مش هقدر أتخلص من كله. أنا مش عايز غير أحمي أمي، وهعمل كل اللي أقدر عليه، وأتمنى إيدي ما تغرقش في الدم تاني. يبص لجثة الفارس في النهر ويقول لكني غاضب منك ومش هسامحك أبدا، أنت واللي سممني. ويفكر إيه اللي خلى راجنر يقول الكلام اللي قاله قبل ما يخلص عليا. حاسس إن فهمت السبب حتى لو مش بالكامل. بيرجع إيان لسكن الفرسان باين عليه الإرهاق. ما كنتش متخيل إن تعويذة الشلل تسحب كل المال من جسمي. يا ريت أكبر بسرعة ومعديش بالموقف ده تاني وأنا في الجسم الصغير ده. بيدخل السكن يلاقي أمه نايمة. بيبص لها ويفتكر حياته السابقة لما دخل أكاديمية السحر، وبعد سنة واحدة بقى ساحر من الدرجة الأولى، لكن أمه ماتت من المرض بعد ما سابها لوحدها في القرية، حتى إنها ما شافتش قوته ولا ثروته، ومع كده ما قدرش يحمي عيلته ولا أصدقائه ولا أي حاجة كان بيملكها. بيقرب من سرير أمه ويوعدها في الحياة دي هحميكي وهخليكي سعيدة مهما كلفني الأمر، أتمنى تفضلي عايشة عشان تشوفي ده بعينك. بينتقل بينا الحدث لعاصمة إمبراطورية جرين ريفر. بنشوف الإمبراطور الحالي تاري جرين ريفر ماسك تقرير عن إيان، وبيسأل الساحر من الدرجة الخامسة وصاحب البرج العاجي هربرت ليون عن رأيه. ليون يرد ما أقدرش أستبعد أي حاجة دلوقتي، لكن الإمبراطور يقطع كلامه لكن إيه؟ ليون المانا هي الروح اللي بتتحرك في دمك، أول ما تقدر تحركها بإرادتك يعترف بيك كساحر. تحفيز المانا في الدماغ واستخدام السحر ومهاراته دي كلها بنتعلمها في الأكاديمية زي أنا وباقي السحرة. إنما الولد ده بيقول إنه علم نفسه بنفسه، وكمان بيستخدم السحر من الدرجة الأولى بحرية زي مستوى السحر الأول. وبيحكي له عن أسطورة منتشرة بين السحرة عن الساحر الأول. من زمان كان في شخص عظيم اكتشف قدرة المانا على التكيف من غير ما يتعلم طرق استخدامها، والسحر يظهر لوحده أول ما يفكر فيه. بيرد عليه الإمبراطور وهو مش مصدق، الساحر الأول بقى كأنك بتتكلم عن تنانين الأساطير. فيرد ليون التنانين مجرد أساطير، إنما أسطورة الساحر الأول حقيقة. أنا شخصياً برضو مش قادر أصدقها بكلها، لكن لكل شيء بداية، وعشان نعرف الحقيقة لازم أقابل الولد بنفسي وأتأكد قدرته خطيرة فعلاً. ده كل اللي أقدر أقوله دلوقتي. بنشوف الإمبراطور بيفكر وبعدين بيسأل الأمير واقف بره. من ورا الباب بيرد ولي العهد هايدن جرين ريفر. أيوة يا أبي أنا هنا. بيرد الإمبراطور أيوة آسف إني خليتك تستنى. بيرد الأمير مفيش مشكلة، طلبتني ليه؟ بيرد الإمبراطور آخر مرة خرجت من القصر كانت من 5 سنين لما كنا بنعمل دوريات عشان نشوف سبب ضعف الحصاد، مش كده؟ دلوقتي هتخرج زيارة خارج القصر شوية. بيرد الأمير وهو باين عليه الحيرة تقصد أشوف المعالم اللي بره القصر؟ بيرد الإمبراطور أيوة هبعت معاك شوية من الفرسان الملكيين و300 جندي وكمان 3 سحرة من الدرجة الثالثة، ووجهتك هتكون قرية موجاليان تجيب الولد اللي اسمه إيان فيج. الأمير بيردد الاسم وعلى وشه حيها. فبيكمل الإمبراطور بحدة ما سمعتش عنه لحد دلوقتي، مش مهم، ومع إني قلت لك كتير إنك لازم تبقى عارف كل حاجة بتحصل في الإمبراطورية،
وبيسكت شوية. يكمل: هكلف أمير تاني بالمهمة دي. الأمير بسرعة: لا يا أبي، أنا اللي هاخد المهمة وهعملها من غير أخطاء. الإمبراطور بيبصله بنظرة حادة: تمام، روح جهز نفسك، الرحلة طويلة. الأمير ينحني ويخرج. ليون بيبص الإمبراطور: اسمح لي آخد أجازة أجهز نفسي. الإمبراطور: عندك حاجة ضرورية؟ ليون: انت عارف اننا كصحراء ما بنحبش نخرج كتير، لو ما رحتش اقنع الصحراء دلوقتي مش هلاقي ولا واحد يخرج مع الامير. الامبراطور يتنهد فيقول: معاك حق، روح. ليون يخرج ويلاقي تابعه مستنيه. سيد ليون، هنرجع للبرج العاجي؟ ليون بيرد: لا، عندي حاجة عاوز اعملها الاول. بتتنقل بينا الأحداث بعد كده في سكن الفرسان عند بطن إيان، وهو قاعد بيفكر إن البرج العاجي والعيلة المالكة أكيد هيتحركوا دلوقتي أو بعدين، بالحكم على رد فعل الساحر بعد ما عمله الاختبار، فاحتمال كبير يكون بلغ المسؤولين على طول. وده اللي كنت عاوزه بالظبط، لأن الإمبراطورية في حاجة شديدة الموهبة تكون قادرة على مرافقة الأمير هايدن. وعلى الرغم إن سيد البرج العاجي هربرت مرافق للأمير الخامس راجنار، لأن في حاجة لأشخاص أكتر في البرج، وده هيخلق صراعات بين العيلة المالكة والبرج. وسواء بقت في أي طرف من الطرفين أو حتى اخترت طريقي لوحدي، فالإمكانيات اللي همتلكها هتبقى من غير حدود، ومن دلوقتي مش هكون الشخص اللي بيتم التلاعب بيه. بنشوف بعدها الساحر اللي عمل الاختبار لبطلنا، والله يا جماعة مش ذنبي، لحد دلوقتي معرفناش اسمه في القصة دي، فخلينا نكمل. واقف بره سكن الفرسان وبيتكلم بصوت عالي لدرجة إن بطلنا اتخض وهو في مكانه وبيقول: يا ساحر الإمبراطورية يان فيج، تعال لدعوة جلالته. بيظهر بطلنا وعلى وشه الحيرة وبيقول لنفسه: دعوة جلالته؟ واضح إنه اتحرك أسرع مما كنت متوقع. وبيتحرك ويفتح باب غرفته وبيلاقي الساحر قدامه. بيقول له: أنت كنت صحي أصلاً؟ وبيكمل: الإمبراطور بعت لك دعوة بأمري ليك، ودلوقتي هعلمك طريقة التعامل مع العيلة الإمبراطورية. ارقى على ركبتك اليمين وحط إيدك الشمال على قلبك. بنشوف بطلنا وهو بينفذ الكلام والساحر بيندهش وبيقول في نفسه: إيه ده؟ هو فعلا أول مرة يعمل كده؟ شكله متمرس فيها. وبيكمل الساحر ويقول: يا ساحر الإمبراطورية إيان فيج، اسمع دعوة جلالته. وبيخرج من الكرة البلورية اللي ماسكها الساحر ضوء أزرق بيتشكل على هيئة رسالة، واللي بيقول فيها الإمبراطور: أنا بقدر موهبة إيان فيج واعترف بيه كساحر للإمبراطورية، وهسمح له يسجل اسمه في قائمة البرج العاجي. وكمان أنا بدعوه للقصر الإمبراطوري، وبعتله ابن البكر عشان يرافقه في رحلته للقصر. بتمنى لك الأفضل في رحلتك. بنشوف بطلنا وهو لسه راقع وبيسمع الدعوة وبيقول لنفسه: أنا عارف نيتك الحقيقية. بعد ما الدعوة بتخلص بيقول الساحر لبطلنا إن ده كل شيء بخصوص دعوة الإمبراطور، وبيقوم بطلنا من مكانه. فبيسأل واحد من الفرسان الساحر: أقدر أخده دلوقتي للقلعة؟ فيرد الساحر: تقدر تعمل كده. بيروح الفارس عند بطلنا وبيعرفه بنفسه: أنا أرنولد، قائد فرسان موجليان، وحصلنا على شرف مرافقة أنت والأمير يا سيد إيان، وأنا هوصلك بأمان لقلعة سيد المقاطعة، ونقدر نتحرك أول ما تكون جاهز. في قصر حاكم مقاطعة موجليان السيد ماركوس موجليان، بنشوف ماركوس وهو بيبص على العربية اللي فيها بطلنا وهي بتقرب على القصر، وبيوجه له كلامه لولاده اللي واقفين مع العمالين في القصر: أنا هعيد كلامي تاني، خلي بالكم من اللي بتقولوه قدام الساحر. يا رافي أنت ومارجريت، اتأكدوا إنكم تعملوه بكل احترام. وبيفكر في نفسه: على الرغم إنه صغير في السن إلا إن ده مش هينفي إنه ساحر الإمبراطورية، وعنده الموهبة اللي جذبت انتباه الإمبراطور بنفسه، ومفيش أي ضرر في التعامل معاه. بنشوف بطلنا وهو نازل من العربية مع أمه، وأرنولد قائد فرسان موجليان بيقدم له التحية باحترام. بيمسك بطلنا إيد أمه وبيتحركوا لمكان وقوف ماركس، اللي بيرحب بيه: أهلا بيك يا ساحر الإمبراطورية. بنكمل الأحداث بعد 15 يوم في قصر المقاطعة، وبنشوف 2 من خادمات القصر واقفين بيتكلموا عن بطلنا. انت شفت الشقي ده في ساحة التدريب؟ ده كان بيولع نار بإيديه العريتين. انت شايفه انهم فعلا اعترفوا بيه كساحر من غير سبب؟ ده ولد مبهر فعلا، بقاله 15 يوم متواصل في ساحة التدريب، ده حتى ممكن يكون هناك دلوقتي واحنا بنتكلم. بنشوف بعدها بطلنا في ساحة التدريب واقف بيتدرب وبيتنهد، وبعدها بيحرك ايده ويقول: صقيع نوفا.
ويبدأ الجليد يغطي ساحة التدريب كلها. بيقول لنفسه ده مش كفاية. في حياتي اللي قبل كده ما كنتش بس بجمد ساحة التدريب، ده أنا كنت أقدر أجمد قصر موجليان كله. واضح إن جسمي دلوقتي قدراته محدودة، أنا محتاج حاجة أعوض بيها نقص المانا. فجأة بينادي عليه حد أيها الساحر ساعدنا من فضلك. بنكتشف إن ده كبير الخدم القصر. بيرد عليه بطلنا في إيه؟ بيرد كبير الخدم ويقول له السيد رافي اختفى، خرج من امبارح مع الفرسان عشان يصطادوا الجوبلين لكنه مرجعش، وبعتنا فرسان تانية يدوروا عليه بس ما لقوش غير آثار معركة. بيقرف بطلنا يفكر ما اعتقدش ان ده الوقت موتهم، لان اللورد ماركس هيموت على ايد واحد من الاعداء قبل حرب التوحيد اللي هتحصل في المستقبل. اما ابن رافي فاول ما الحرب تبدأ هيهرب ويسيب ارضه، وبسبب خيانته دي هيتعدم. بيرد بطلنا على كبير الخدم مش شايفه ان الساحر ماركو هيبقى احسن مني في مساعدتكم؟ بيرد كبير الخدم ويقول للأسف هو بره المقاطعة دلوقتي، عنده مهام تانية. بطلنا بيفضل ساكت لحظة وبعدين يفكر لو بيفرج باستمرار للصيد احتمال كبير يكون اختفائه بسبب أحد الأعداء، وخروج الساحر من المقاطعة رغم إنه نادرا ما بيحصل على الأغلب ليه علاقة بيا. يمكن بيقدم تقارير سرية للبرج العاجي. هل التغيرات اللي بتحصل دي سببها إني رجعت للماضي؟ على كل حال أعظم سلاح عندي دلوقتي إني أعرف المستقبل، ولو لعبت في الحاضر وغيرت مود صيد القلعة يبقى كأني بخسر سلاحي. بيخرجوا من تفكيره كلام كبير الخدم وهو بيقول له أنا ما كانش قدامي حل إني أجلك وأطلب مساعدتك. بيرد بطلنا تمام أنا هساعدكم، ويكمل مع نفسه أنا لازم أمنع أي حاجة ممكن تغير في المستقبل اللي أنا عارفه. وبكده نكون خلصنا ملخص حلقة النهاردة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة عشان تتابع كل جديد، وما تنساش تسيب لي رأيك في الكومنتات. أشوفكم في الحلقة الجاية. سلام.